ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرا مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتينا الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناك لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضى منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من يقول وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشون ولا يخشون أحدا إلا الله كفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شهيدا وبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تدع الكافرين والمنافقين ودعتهم وتوكل على الله كفى بالله وكيلا. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتم من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها النبي إن أحل لك أزواجك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينكم مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك التي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي أراد النبي واستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى تقر منهم ولا يحزن وردن بما تدن وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل منها أزواجا ولا يعجبك حسن إلا ما ملكت منه وكان الله على كل شيء رقيبا. يا أيها الذين لا تدخلوا بيوت النبي لا يؤذن بالله طعام غير ناذرين ولكن إذا أذن فادخلوا في ذلك فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحي منكم الله لا يستحي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجا من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوا فإن الله كان بكل شيء عليما. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. ويا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يأذن وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورون فيها إلا قليلا ملعونين حينما تغفوا خذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولا تجد سنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدرك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقول يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فضلنا سبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأ الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يجري في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتيني الساعة قل بلى وربي لا تأتينهم علم الغيب لا يعزبون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليكم من ربكم هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا أن يدلكم أن رجلين بكم إذا مسختم كل ممزقين إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة وللذين لا يؤمنون في العذاب والضلال بعيد أفلم يروا ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال وبما وطورا لأنه الحديث أن من السابقات وقدر في السرد ومن سؤال بما تعملون البصير. ولسليمان الرؤيا قدوة وشعر وروح وشعر أسلنا الله إن القدر من الجن من يعمل بين أيديهم بذنب ومن يزغ منهم عن أمر أن يذوق من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محارب وتماثيل وجفان كالجواب وقدر الراسيات يعملوا على داود شكرا وقليل من عباده الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبعين في مسكن جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العلم وبدلنا من جنتين جنتين ذوات أكل خمس وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا والنجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى مظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأيامنا من فقد ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا فجعلنا محاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوا إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزق من السماوات والأرض قل الله وإنا أوياكم لعلى هدى في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا لا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق والفتح العليم. قل أروني الذين ألحقتم بشركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى الظالمون موقوفون عن أذرهم يرجو بعضهم إلى بعض يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا نحن أحسن من الهدى بعد جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل نمكر الليل والنهار إذ تأمرنا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب والأغلال في عناق الذين كفروا يجرون إلى ما كانوا يعملون. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموال وأولاد وما نحن معذبين. قل إن ربي يغفر لمن يشاء وغدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم من هذا الزلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا في الغرفات آمنون. والذين يسعون في هذا المعجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ومن عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فيخلفه وهو خير الرازقين. ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة هؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دون بل كانوا يعبدون الجن أكثر بهم مؤمنون. فاليوم لا يملك بعضهم لبعض نفعا ولا ضرا. ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤهم وقالوا ما هذا إلا أفكار مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءوا من هذا إلا سحر مبين. وما أتينا من كتب يدرسون وما أرسلنا إلا قولك من نذير. وكذب الذين يقولون وما بلغوا معشر ما أتينا فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. قل إنما أعدكم بواحد أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من أجر إن إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم من أجر إلا الله وعلى كل شيء شهيد. قل إن ربي يقضي بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدو البدر ما يعلن. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن يدر بما يوحي لي ربي إنه سميع قريب. ولو ضللت فسوف لا تؤخذ من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأن لم تنوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
الحمد لله فاطر السماوات والارض جعل الملائكه رسلا اولي اجنحه مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء ان الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمه فلا ممسك له وما يمسك فلا مرسل من بعده ولا عزيز حكيم يا ايها الناس اذكروا نعمه الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والارض لا اله الا هو فأنا تؤفكون وان يكذبك فقد كذبت رسل من قبلك الى الله ترجع الامور يا ايها الناس ان وعد الله حق فلا تغرنكم الاحاد ولا يغرنكم بالله الغرور ان الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا انما يدعو حزبه ليكن من اصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين عملوا الصالحات المغفرة واجر كبير افمن زين له سوء اعماله فراه حسنا فان الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عن الحسرات ان الله عليم بما يصنعون والله الذي ارسل الرياح فتثير سحابا فسقنا الى بلد ميت فاحيينا به الارض بعد موته وكذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا اليه صعب الكلم الطيب والعمل الصالح فالذين يكونون السير لهم عذاب شديد ومكر اولئك هو يبور والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تدري إلا بعلم وما يعمر مما يعمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه هذا من أجاج ومن كل تأكل اللحم طريا وتستخرج حلية تلبسون وترفلك فيه مباخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولا يسمعوا ما استجاب لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم يأتي بخلق جديد وما ذلك الله بعزيز ولا تزر وزرة وزر أخرى إن تدعو مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه إلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحر وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إن أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوا فقد كذب الذين من قبلهم جاءت رسل بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضل لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذاب كذلك نجزي كل كفور وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل ولم نعمركم ما تذكر فيما تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور والذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفر لا يزيد الكافر كفر بالله عن يضرب إلا مقتا ولا يزيد الكافر كفر إلا خسارة قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من جزء من شركهم في السماوات أما آتيناهم كتابا فهم على بينة من بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعد إنه كان حليما غفورا وأقسم بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض مكر ولا يحق المكر السيء إلا بأهله فلينظرن إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد سنة الله تحويلا أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يأخذ الله الناس ما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناق مغلالا في للأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء عصينا في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية
إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم لا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون وعلينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن يذكر بناتكم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون